اللهم أعنا على طاعتك، واصرف عنا معصيتك، بلغنا ما تحب وترضى، واصرف عنا السوء والفحشاء، اجمع كلمتنا على الحق والهدى، وادفع عنا البلاء والشر والفساد والغلا. اللهم إنا نسألك من واسع فضلك إيمانا صادقا ويقينا راسخا، أعنا على طاعتك، واصرف عنا معصيتك، واجعلنا من حزبك وأوليائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بلادنا بسوء أو شر فاجعل تدبيره تدميره، واحفظ بلادنا من كل فاسد ومفسد يا حي يا قيوم، واكتب ذلك لسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.